كثير من الكتب اللي ألفتها أو ترجمتها الآن تدرس في العراق وخارج العراق. وداعا عميد المسرح العراقي، كنت نهرا ثالثا في رحاب الفن وغادرت عشقا له. أنا إنسان مستقيم، منصف، عادل في حكمي. النهر الثالث، الأربعاء 10 بتوقيت بغداد على MBC العراق.